सामने से सलाम करते हुए चलो, खामोश। बीच में गड़बड़ी मत करना। ثاني شكرا عشان هذا. يلا شاء السلام عليكم. تفضل لا توقف يا السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام يا زايد. تحرك يا شيخ، تحرك. مشي يا زايد. السلام عليك يا تحرك يا زايد. الصلاة والسلام صلى الله وسلم. مشي شنو يا نبي الله